البنات، اليوم وليت لكم بعد غياب طويل ورجعنا بوصفات تاع رمضان. ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا. جبت لكم وصفات سهلة واقتصادية وتكون ناجحة ان شاء الله، ديريها على العشية تمتم توجديها وتفرحي العائلة تاعك. كما قلت لكم جبت لكم غراتان تاع الكروفات بطريقة سهلة وتجي بزاف بنينه. نبداو على بركة الله. في مقلة كبيرة نجيبو مغرف زبدة كما راكم تشوفوا، شوية زيت، نروح نضيف لها الكروفات اللي كنت نقيتها وغسلتها مليح، ونضيف لها زوج حبات تاع la sole ولا اي حوت يكون بيض. ندير لها توابل، ملح، فلفل كحل وتوم مرحي، ونقليهم مليح حتى طيب لي الكروفات ديالي. بعدها كي طابت لي الكروفات نروح نجيب قرعه كيما راكم تشوفوا تاع la crème fraîche تاع طياب، نفرغها كامل، وفروماج اللي عندكم يكون portion ولا هذا carré، وخليه يذوب مليح. نزيد نديرو fromage râpé، واش عندكم اجبان تقدروا تخلطوها تجي بنينه. خلي الفرماج مليح يذوب وتكون لهنا طابت لي كامل الكروفات. نروح نجيب ال plat تاعي تاع ال four اللي نطيبو، ندير الطبقة الاولى تاع الكروفات ونزيد الطبقة الوسطانيه بطاطا مقلية، وندير لها فوق البطاطا مقلية les fromages carrés كما راكم تشوفوا، نزيد لها كروفات وندير لها fromage râpé وندخلها ال four طيب لي ربع ساعة تكون واجدة. جربوها، سلام.